السلام عليكم خوتنا، azul fellawen. Voilà رانا مع سي رشيد نكاز. تعداو علينا شرطه مستغانم، تعداو علينا شرطه مستغانم بطريقة غير قانونية، تعداو علينا خوتنا. هاوينا رشيد راه طايح، ضربوه شرطه تاع مستغانم خوتنا. رانا دايينو للمستشفى خوتنا، رانا دايينو في المستشفى تاع مستغانم، ماناش عارفين. Voilà هاينا l'auto تاع la police، هاينا l'auto تاع la police خوتنا. Voilà تعداو عليه. السيد راه عنده un début de cancer de la prostate، السيد عنده un kyste تاع 20 millimètres في ال foie، السيد راه عنده problème respiratoire، السيد راه عنده نقص في النظر. يتعاملوا معاه بهذه الطريقة كيما كان خوتنا، عيب عليهم والله غير عيب عليهم خوتنا. السيد كي كان يهضر كان يقول لهم لازم نبنوا دولة القانون والعدل، كان يقول لهم لازم نبنوا دولة القانون والعدل. في لحظة تعداو عليه بطريقة غير قانونية. السيد قال جيت بطريقة سلمية.